السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نديرو تمرين خاص بلي نومبر بير ولي نومبر امبير. هاد ليكزارسيس قالك سوا اكس ان نومبر اونتي ناتوريل، قالك ديفلوبي اكس بليس ان او كاري موان اكس او كاري. إذا هنا ديفلوبي، إذا هنا اكس بليس ان او كاري موان اكس او كاري إيتيغال. هذه ان ايدونتيتي روماركابل هي اكس او كاري بليس 2 اكس بليس 1. اذا 2 اكس، اذا هنا اكس او كاري بليس 2 اكس بليس 1 موان اكس او كاري. هنا تساوي هذه مع هذا سون دو نومبر اوبوزي ايكال ا 2 اكس بليس 1. اذا هذا لا بروميير كيسيون جاوبنا عليها. لا دوزيام كيسيون قال لك ديدوير que tout nombre impair est la différence de deux carrés consécutifs. Donc on a x plus 1 au carré moins x au carré. إذا هذا لا ديفيرونس. إذا أول حاجة شنو هما دو نومبر كونسيكيتيف. دو نومبر كونسيكيتيف هما أرقام متابعين بحال 4 و5 ولا 7 و8. إذا هنايا بصفة عامة إلا كان عندي رقم إكس اللي تابعو راه دائما إكس زائد 1. إذا في هذه الحالة هنا هذا إكس زائد 1 هو التالي ديال هو النومبر كونسيكتيف دو إكس. هنا قال لك في السؤال قال لك أون دو كو تو نومبر امبير est la différence de deux nombres consécutifs. إذا la différence de carré de nombres consécutifs. إذا لو كاري ديال واحد دو نومبر كونسيكيتيف شحال خرج لي يساوي؟ هنايا خرج لي تساوي 2 اكس بليس 1. وهذه راهي لا فورم ديال ان نومبر امبير. دونك 2 اكس بليس 1 نكتبوها ايتا نومبر امبير. اذا مادام كتبنا هذا الشكل اذا هذا هو الجواب على هذاك السؤال. من بعد قال لك écrire 17 et 2005 comme différence de deux carrés consécutifs. إذا بالنسبة ل 17 إلا بغينا نكتبوها على لا ديفيرونس على هذا الشكل هذا خاصنا أول حاجة نكتبوها على هذا الشكل هذا. إذا هنا عندك 17 إيتيغال أ 2 إكس بليس 1. إذا أن نومبر امبير إكزاكت. إذا هنايا خصني نكتبوها على هذا الشكل. باش نكتبوها على هذا الشكل إذا غنديرو ناقص 1 17 ناقص 1 هي 16 مقسوم على 2 هي 8. إذا هنا في هذه الحالة تولي عندك 17 إيتيغال أ 2 فوا 8 بليس 1. إذا في هذه الحالة إكس شحال كتساوي ليا؟ هي 8. إذا إكس كتساوي 8. إذا اش غادي نجي نطبق هاد العلاقة. إذا كنقول بأن هنا 2 إكس بليس 1 اش كتساوي لي؟ كتساوي لي إكس بليس 1 أو كاري موان إكس أو كاري. وحنا قلنا إكس إيتيغال 8. إذا في هاد الحالة 2 فوا 8 بليس 1 إيتيغال فيما لقيت إكس نعوضها ب 8 بليس 1 أو كاري موان 8 أو كاري. إذا هذه هي ديال 7 إيتيغال أ 9 أو كاري موان 8 أو كاري. إذا هذا هو الجواب على هذا السؤال. بالنسبة ل 2005 هي غنديرها تساوي 2 إكس بليس 1. إذا في هذه الحالة هنا 2 إكس إيتيغال 2005 موان 1 إيتيغال 2004. إذا هنا 1 بلو كو إكس إيتيغال 2004 و 2004 هنايا divisé par 2 est égal à 1 0 0 2. إذا هي خرجت ليا هذه divisé par 2 est égal à 1002. إذا في هذه الحالة x est égal à 1002. إذا كنعرفوا بأن هنايا 2 x plus 1 est égal à combien? Est égal à x plus 1 au carré moins x au carré. إذا هنا 2000 أولا 2 فوا 1002 بليس 1 est égal à combien? est égal à 1002 plus 1 au carré moins 1002 au carré. هذه شنو هو؟ راه هي 2005 est égal à combien? 1003 au carré moins 1002 au carré. إذا هذا هو الجواب على هذا السؤال. بالنسبة للسؤال 4 قال لك écrire n au carré plus n plus 7 comme différence de 2 carrés.
كونسيكيتيف. اذا خصني نكتبها بنفس الطريقه، ولكن انا اون جينيرال قال لك ابري افوار فيريفي كو هذا الرقم راه يتان نومبر امبير. اول حاجه باش كنقدروا نقولوا باش نطبقوا هذه العلاقه خص يكون باش نطبقوا هذه العلاقه خص يكون عندي هذا الرقم راه امبير. اذا خص اول حاجه نفيريفيو بان هذا راه ان نومبر امبير. اذا هنا شنو عندنا؟ اذا هنا عندنا ان او كاري بليس ان بليس 7. نفيريفيو بان ان نومبر امبير. هذه ايتيغال كومبيان؟ ايتيغال ان فاكتور دو ان بليس 1 بليس 7. هنايا هذا كنمونطريو بان هذا لو برودوي دو دو نومبر كونسيكيتيف. اذا راه توجور الي بير. اذا لو برودوي دو دو نومبر كونسيكيتيف توجور بير. الا خديتي جوج في ثلاثه راها بير، خديتي ثلاثه في ربعه راها بير لان ربعه. الا ما كانش الاولى بير كتكون الثانيه بير. وهذا كنديمونطريوها باش بلي كا كنقولوا الا خدينا ديما نديمونطريوها بوحده ماشي مشكل. نديمونطريو نقدروا نحتاجوها. المهم نقدروا نحتاجوها نمونطريوها. هنا بور سي ان اي بير ايتيغال دو كا امبليك شنو غيولي عندنا؟ غيولي عندي هنايا دو كا فوا دو كا بليس 1 بليس 1. هنا كنمونطريو هذه دابا خدام غنمونطري انا هذه. اذا دو كا بليس 1. اذا هنا هذا راه بير. علاش؟ لان كاين سكري سو لا فورم دو فوا شي حاجه. و سي ان ايتيغال دو كا بليس 1. اذا غيولي عندي هنايا ان كتساوي شحال؟ دو كا بليس 1 فاكتور ديال دو كا بليس 1 بليس 1 بليس 1. اذا غتولي عندي هذه شحال؟ دو كا بليس 1 فاكتور دو كا بليس 2. اذا هنا واحد دو غادي نخرجوها غتولي عندنا دو فاكتور ديال دو كا بليس 1. هاد الدور ديال هذه الا فاكتورينا باغ دو يولي هنا بقى لي كا بليس 1. اذا كنخرجوا الدو هنا باش نقول بان هذا راه بير. اذا هنايا البرودوي دو نومبر كونسيكتيف اي بير. هذه راه ما عندناش اشكال فيها. اذا دونك هنايا هنا عندنا هنا عندنا ان او كاري بليس ان بليس 7 ايتيغال ا ان فاكتور دو ان بليس 1 بليس 7. هذا راه قلنا ان نومبر اللي بير. اذا سيكري سو لا فورم دو كا بليس 7 و ايتيغال كومبيان دو كا. هذا راه هو 2 فوا 3 بليس 1. اذا هنا غندير 2 فاكتور دو كا بليس 3 بليس 1. اذا ايتيغال ا 2 فوا شي حاجه كا بريم بليس 1 و كا بريم راه ابارتين ا ان. دونك هذا راه ان نومبر امبير. اذا امبير. اذا هنايا عندي هاد النومبر اللي امبير. اذا هذه لا بروميير كونديسيون راه هي هذيك. اذا هنا غادي نكتبو هنا عندنا لا فورم. اذا هنا هذاك 2 اكس بليس 1 يسيكري سو لا فورم اكس بليس 1 au carré. Oui, x plus 1 au carré moins x au carré. إذا بالنسبة لي أنايا 2 x plus 1 أشنا هي؟ راه هي n au carré plus n plus 7. إذا خصني نقلب على x شحال كتساوي ليا؟ إذا هنا 2 x est égal à n au carré plus n plus 7 moins 1 est égal à n au carré plus n بلس 6. إذا هنا 2 إكس. إذا في هذه الحالة إكس إيتيغال كومبيان؟ إذا إكس إيتيغال إن أو كاري بلس إن بلس 6 ديفيزي باغ 2. هذه هي إكس. إذا هنا إكس. إذا نعوضو هنا. إذا دونك هنا عندنا هنايا هنا إكس هي إذا 2 فوا إن أو كاري بلس إن بلس 6 على 2 بلس 1 est égal à combien? Est égal à x. X شنو هي قلنا؟ هي n au carré plus n plus 6 divisé par 2 plus 1 au carré moins n au carré plus n au carré plus n plus 6 plus 6 divisé par 2 au carré. هنايا هذا راهو هاد ليكريتير هذه راه هي n au carré plus n بليس 7 ايتيغال. هذا غادي نخدموها بالكالكيل ديالها ولا واش غنديرو ليها ولا نخليوها بحال هكايا. اذا هنا تولي عندك هنا ان او كاري سيغ 2 بليس ان سيغ 2 بليس 3 بليس 1 هي 4 او كاري موان
n au carré sur 2 plus n sur 2 plus 3 au carré. إذا ها هي تكتبت لنا sous forme de la différence de deux nombres consécutifs, la différence de deux nombres consécutifs على حسب هاد لا كيسيون. إذا نسكتو لو كا. إذا هنايا غتكتب لنا هي لا ديفيرونس اونتر دو كاري. هادشي اللي عندنا في هاد التمرين، وهذا هو نهاية هاد الفيديو. كان عجبكم حاولوا لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.